سعيبو زقربنا مدب قال فصاميت قدات إمباس هاجر إيرترا ويزرو وينجرس جهر. والآن نستمع إلى كلمة القائمة بالأعمال السفارة الأستاذة ويني جرس جهر. ناي كبري غشانا منستر قدات وصاي غزياو حلافي كفل طربيزاتات امباسادر ستيفانوس حبت مريم زخبركم حلفتي امباسن كلن ودابتاتن زخبركم تقمات ريادن كبابيان انقاع بدحان مساكم كمون اوشتن وصان اتركبو فستيفالاتنا بقطتا بإنترنت تكتاتلو زلخم إرتراويانن فتوتن إذا بهاجراو نقدت كقل زكال دارجا أمل عالم زركوب إرتراويان بب خبابيهم أب وقتن كليمان نايتزنبرو لهاجر تمركزهم بزطعمهم من قديس تأخابلو عمتاو تسنبل أبريادون بخمزي أجباب كابز تسنبل 30 عامتو قريبو ازي اكل بحلنان كبرتاتنان كوينو زقصل زلو عمتاو زفصم حاده خاب عبيت صنبلاتنا ايرترا زخونه فستيفال لوم زبنون مسمرنا درعنا اب تحت زبل تيما يبعلالو زخبركمن جيوبوليتيكاو كنتات عالمن زبانان قلطف مكيارن معبالتاتن يرئلو إيرترا أقداسي جيوغرافياوي أقمامتان التمرحلو نتسا بوليتيكاو مسمرن أبعين نايتوم كابهوكتن كويناتن زروبحو حايلتات كم زأتوا يترف نحنا عالم زفلطو حقيو هاجرنا كاب صباح نايتي بغلصمان دارجا مئة خبهال بزكال مالت بتسعين شعاتنت بشمونت مئتاوي دمس هزبان زرقا قصتو ناس النتان لؤلاونتان أتحيزا كم نتان لؤلاويتن هاجر نايوز اي بوليسي آزنت سرت أبال أحقراوي محبرسب عالميا نايوز اي بوليسي أم مخبار قزاتا وحدنتن لولاونتن حد مكببارن استسرته نسلامن مرققان معبالن بالصقنان زباون أحقراوي متحققازيو أبزا أبر زي بلو بوليسي تمركسا خاء مسقور باوتنان زبانان كينوون بحبار نمسرح سأتان سلامن أب مسفان مقلول إجامة تبركت نابنت شجر السودان أب كم زبالة زحزن كنتات قدم مودعو إيرترا سوداناويان قدايوم بعلم نخفتحو نمحقازهم زكا على صعيرة أبزو قداي زلوا بحقي سلام زلاقي سلام من رقعن كمتسئز الفتاح أب كل التعوي يخون زباوي مدرخات مرقتي أنا صعيرة إذا حجي نعزبو زلنا زسكحكح سلاماو حزبي زحلق قلو زلو خنتات كي صعبه حزب السودان قداينا يقدمتن أخدمتن سسوع بوليتيكاو علاما قدم مخانيو تاودقت هاجر تباهيلا اتتصواع زلا الصومال أسر قبر شبراو قجلا الشباب نمتفائن نحانت هاجر كم كابزقو موابقتاتات حده ناي جزار إسا حجراو سراويت من تختونن بدليتن سممعن منجست سومال إيرترا عصرت الشحزخونو سومالاويان ناي أجار مكانايزد حيل أيرن حيل بحرن نلعل خلت عمت عليمان أسلتينان نبهاجروم زفانا وتوم مرأيا نايتي أب كبابينان زبانان ستان سلامن نمسفان اتقبرت أعرن أم مخبار جزاء وحدنتن لولاونتن نفس وكف هاجر زمركوس بوليسي آيو بحفشو إيرترا أبكرنا أفريقيا
سلامن مرغغان كسفن نهزبتات زبانان كبابينان زربح كلتاون استراتيجياون شركنات كسرصن كمعبلن تصرح الله زخبركنن زخبركمن قدم خلت عامت اب تقمتي 2023 قدماي منستر ኢትዮጵያ ቁጠባናን ዓበ ይኸይዳሎ 126 ሚሊዮን ህዝቢ ብዘይ አፍ ደገ ባሕሪ ከተርፍ ፍትሐዊ ኮነን በመባል ዝጀመሮ መኸወል ውሽጣው ሽግሩን ናይኮን ደኾን መደባቱን በብግዚኡ ቃላትን ሓረጋትን እናቀያየረ እንተተኻኢሉ በሰላም እንተዘይ ኮይኑ በኃይሊ ዓሰብ ናይ ምጉባጥ ባህጉ ዕላዊ ገይርዎሎ እምበርከ بحجاون أحجراون حجاجاتن كمون بدليتن سممعن زملكتن قربابتي إثيوبيا أفدق بحر خيتت كم زخل كرت هاجر الله ديا هاجرو نزتت أجت محاختبل بجزاء فقادا ودبات إيرترا عسبن باسعن كسابت تحسمن بخمي تقلقلن كم زنبرت يتقف أيو عين بلن بزخونة بزعبا كاب أوج ورار أوج كينات قبل على حنت العلاوي تهاجر فليخا زير حلمي واننت أفدق بحرين متكبر زد السعزلو كبرو كينات قبر ملسي حزب إثيوبيا وعيلو زي حدر كم نفحي توزك أياير مجلس إتات سبا سلطان بلسقنا فايدة ألبو سلبت أن ترعنن نبقى قراو محبرسب وزته بزعبازي بزوح كبهال متخالي انت خوني كي تتنكفي كحلف سلزي قبع دا أمبر بتاريخن بجبوت مرتعوتاتن بسندات أحقراو حقتاتن وعلاتن بسنة مقوتاو حقتات زتدقفي إثيوبيا أب تاريخا أفدق بحري ونينا خمزي تفلت سبا سلطان بلصقنا زقربو زلو مقوت بخلو معك أنيتات بمنصر ناي هاجرات لولا ودوبات مريت يكون بحر سماين زملكت أهقرا وحقتات وعلات سممعات تقبل الناس زي بلو نتسوق مخانو نمقلات رؤسو زخا على سمينار زد ليو سفيح رئستيو زخبركنن زخبركمن أب كم زي أنا سلكونتات نتا أب 3 عامتات مرير برتا وقالسي كل عينت مسوعة خفيلو ناس النتو زيج أبتن دحر ناس النت بدوب بزت مخنية زي تتقبيو 3 ورارات إثيوبيا أمكينو لولاو النتو زعق أبن دوباتو زو حسن حزبي إرترا انتايخ قبر كم زلوو لبوازد ليو حزبي أيكونن كيح بحري نعناني إرتراويان كيح دم سماءتاتيو دم آلاف جاغانو تقادلتي دم نايتم أبيت مأسرتيز ترشنو بسلكيز تحنقو من إسيات دم نايتم بسنسلت تانكتات استجفلقو بكلاستر بومباتات نابالمن بدبدب نفرتي أبيت نبرتم زحررو سلامويان زيغاتات دم نايتم كم محسن عديتاتهم بسانجات أرسراوي تقويحهم استزحزحو عشلات بحصيرو بدمن أعصمتن إيرتراويان زتخلل إيو كيح بحرنا حزب إيرترا زوا غاز خفيلون زجبطو ناصنتو مريتو بحرون سمايون كم بلين عينو يحلون يكلاخللون بتحاده ندبلوماسياو حالكي مس إيرترا شمغلونا التعارقنا نحنا سلامينا ندلي بمبال إنا تمصادقكا نحزب إثيوبيا خا واننت بحري لو من تزي تعوتنا له زمص ولدو خمس عوتلو نتأمامنينا حنت معالتي إثيوبيا أفدق بحري خهلوايو زبل زدقاقم زلو قسقواس بالصقنا نتصور يملأختو إزي نولد ولدو زنزح زلو مرزي عشش الكاز حلف يكونن سلازن حناون تاريخ حقن رتعن مساناي زلو إلنا النزان يلو مخنيات يلن أما حبراو مرة خبيتات بفلاي أبدق زلو إيرتراوي نتمسرت زي بلو بزت تخفلو كجلتاتن سبا سلطانن زقاواح
زنبوع حبريتان مقلعن لك حبريتان نقربكا بممقوات عرقانهم نموصا زغبر زلو سراح زنا اديو مسغانا خا يغبوم غونن غونزي عتقنا شط ابيلنا بيمان بصغام نزشابب نفاس بنقحات እና ወገና ነትለይትን ማዓልትን ትንፋስ ኣብ ዘይህብ ኩሉ ዓይነት መኸተ ተጸሚዱ ዝርከብ ህዝብናን ሓይልታት ምክልኻልናን መንግስትናን ድርዒ ክንከውን ይግባእ ንምጥቕላል ብኩሉን ትንኡ ጽቡቕ ናይ ክልተ መዓልቲ በዓል ከንሕልፍና ተመነኹ ነዚ ፌስቲቫል ንምስንዳ ብዘይ ምስልካል ንዝፀዓቱ ኣባላት ሽማግለ በዓላትን ውዳቤታትን بعلنا نمدماغ زمساكم سميات دمساويان أحمد محمد ودشخ جبرلو الأفوركي كم أون أبلات رياض باند أمسكن كبرن مسجانان نتيل أولون تهاجرو أم عقابن هاجر أم مهنات توافير زلو جيجنا حيلتات مكل خال جيجنا سراويت حدري سراويت لمعات زل عالم وزخرن سماعتاتنا عوات نحفاش. ضيفنا الكريم سعادة السفير إستفانوس هبت مريم المسؤول المؤقت لقسم الدوائر بوزارة الخارجية، السادة مسؤولي السفارة وجميع المنظمات الجماهيرية المحترمون سكان الرياض وضواحيها، وجميع الإريتريين في الداخل والمهجر والذين بيتابعون هذا المهرجان عبر الانترنت. ها نحن بنحتفل بالمهرجان السنوي والذي أصبح بمثابة حولية وطنية يحييها الأريتريون في جميع أنحاء العالم تقريبا حسب الأحوال المناخية التي تلائمهم. وقد استمر الاحتفال به هنا في الرياض لما يقارب من 30 عاما ليكون بذلك جزءا من قيمنا وثقافتنا، وينطلق اليوم تحت شعار خطنا درعنا المنيع. المحترمون والمحترمات، بيشهد الوضع الجيوسياسي في منطقتنا والعالم تغيرات وتطورات سريعة، ولا يخفى على أحد بأن موقع إريتريا الجغرافي وخطها السياسي المستقل قد خضعها في أعين القوى التي بتتاجر وتستفيد من اشتعال الحروب والفوضى. ولقد سلكت إريتريا منذ فجر الاستقلال الذي انتزعته بالقوة وأكدته بصوت شعبها الذي تخطى 99.8% نهجا قويما وواضعا لسياساتها الخارجية، والتي بتتمثل في الاحترام المتبادل للعلاقات بين الدول واحترام سيادة الدول والحفاظ على أمن واستقرار المنطقة والعالم. في مساهمتها في حل القضية السودانية، وقبل أن تتفاقم الأزمة السودانية إلى مثل هذا الوضع المأساوي، بذلت إريتريا أقصى قصارى جهدها لمساعدة السودانيين على حل قضاياهم بأنفسهم، وقد عبرت عن مواقفها الثابتة في اللقاءات الثنائية والمحافل الإقليمية على حد سواء، وعن الصومال التي أطلق عليها اسم الدول الفاشلة، ومن أجله أن تتجنب الآثار الإرهابية لمجموعة الشباب لا بد من وجود جيش الوطني يعتبر عنصرا أساسيا لقيام الدولة. قامت إريتريا بتدريب حوالي 10,000 جندي صومالي في مختلف الوحدات من المشاة والميكانيكية والبحرية والجوية، استغرقت لأكثر من عامين، وذلك بموافقة ورغبة الحكومة الصومالية. وهذا وإن دل على شيء فإنما يدل على حرص الحكومة الإريترية في تعزيز الأمن والاستقرار لدول الجوار والمنطقة، وسياستها القائمة على احترام وحدة سلامة الأراضي وسيادتها، والعمل بشكل عام على ترسيخ السلام والاستقرار في منطقة وتطوير شراكات ثنائية واستراتيجية بتعود بالنفع على المنطقة وشعوبها. المحترمون والمحترمات، قبل عامين وتحديدا في أكتوبر من عام 2023
أطلق رئيس الوزراء الإثيوبي تصريحات مثيرة للجدل، وذلك الهروب من مشاكله الداخلية مستخدما أساليب احتيالية بقوله اقتصادنا ينمو ويتزايد وليس من الإنصاف ترك 126 مليون بدون منفذ بحري. لقد أفصح عن رغبته لتحقيق أهداف إعلامية مستخدما أساليب وخداع مختلفة. في الواقع ليس هناك أي دولة منعت إثيوبيا من استخدام الموانئ وفقا للقوانين والاتفاقات الدولية، وهم بيعرفون جيدا بأنهم كانوا يستخدمون الموانئ الأريترية إلى أن رفضوا ذلك بإرادتهم ونواياهم الخبيثة. على أي حال يمكننا أن نقول الكثير عن دق طبول الحرب والمطالبة بمنفذ بحري مما يعتبر تعد صارخ وإعلان الممنهج للحرب والتمادي على نشر الكذب والخداع والتلاعب بعقلية شعبه، وهذا ديدا مسؤولي حزب الازدهار. هنا يجب الإشارة بأن شعبنا الأبي الذي خاض النضال المرير لمدة 30 عاما وقدم كل أنواع الاستجهاد لنيل استقلاله وتصدي لحملات القذف المفاجئة وإفشالها ليحافظ على ضمان استقلالية أراضيه، يعرف تماما كيفية التصرف والتصدي في مثل هذه الظروف وليس بحاجة إلى النصيحة من أحد. فالبحر الأحمر بالنسبة لنا كأريتريين ليس مجرد بحر، إنما هو مزيج من دماء الشهداء الأبطال ودماء الأبرياء الذين ماتوا في المعتقلات. نعم هو خليط من جماجم وعظام شعبنا المسالم الذي راح ضحية القنابل العنقودية ودهس بالدبابات دماء الأمهات والأطفال الذين أحرقوا داخل منازلهم. فالبحر الأحمر محاط بدماء وعظم الأريتريين، وسنقوم بالحفاظ على سلامة واستقلال أرضنا وبحرنا ونجعلهم نصب أعيننا. وفي الختام أتمنى أن نقضي معا أوقاتا ممتعة ونستمتع بمهرجاننا، كما أتقدم بجزيل الشكر لأعضاء لجنة الاحتفالات والمنظمات الجماهيرية على جهودهم الحثيثة في إحضار الفنانين المشهورين أحمد محمد والدشير وجبر اللؤول أفورقي لإحياء هذا المهرجان. التحية لجيشنا البطل جيش الأمانة والإعمار، المجد والخلود لشهدائنا، النصر للجماهير.